المنشد علي بركات يكرس أوقاته الفنية هذه الأيام لمواكبة قتال حزب الله في سوريا، وآخر أعماله بعد احسم نصرك بيا برود نشيدان جديدان. الأول والأجدد هو احسم نصرك بكسب. احسم نصرك احسم نصرك احسم نصرك بكسب. باللحن نفسه لكن بكلمات جديدة يعد بركات أبناء الطائفة الأرمنية بالحماية، متواعداً مقاتلي داعش والنصرة وهذه المرة أيضاً الأتراك. يا نصر الله نصرك حازم مهما الأتراك تجنوا، وبشار رح يبقى الحاكم ما رح نتنازل عنه. ومن كسب إلى رنكوس ينطلق بركات في نشيده الثاني وهو احسم نصرك برنكوس. جايين الإرهاب ندوس، وطني رح يبقى محروس، مين البد يطفي جمرك يم قاوت رح كلنا بأمرك. احسم نصرك احسم نصرك احسم نصرك برنكوس. بعد النشيدين الجديدين سننتظر، إذ يبدو أن إنتاج علي بركات غزير جدا هذه الأيام.